ستوريات، تنتلاقاو انا في ستوريات اخرين في نهار اخر ان شاء الله. هاد ستوريات هادو، فهمتي، لهاد الفئة هادي ديال فهمتي، داك خونا اللي باغي خدام باش يعاون عائلته، باش يصوب باه ومو، باش كذا. اللي نقول لك اخويا، هو الاحتمال ديال هاد اللعبة هادي هي 0.01%، باش فهمتي، باش نكون معاك واقعي، لان بزاف كنعرفهم بداو ومشاو مزيان و après رجعوا للصفر ورجعوا لسوء من الصفر، واحتمال ديالها ترجع للصفر هو 99.99. علاش وكيفاش ولماذا؟ لان لا عرفنا السبب ممكن نعالجوه، لا عرفنا السبب ممكن نعالجوه. واجي نخدموا على المشاكل اللي كتحدث للدراري ونعالجوه. انت اخويا ملي غادي تبدا، كنسميوها حنا في المغرب تيربي الريش، يعني ملي غادي تبدا الله البداية ديالك، بديتي كتصوفي. هاد اللقطة هادي في المغرب راه عندها واحد المفهوم زوين، تيقول لك راه تيربي.